عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ من الحامدين ومن الشاكرين، الحمد لله. اليوم جيت فرحانة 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 بزاف لهاد la vidéo اللي غادي ندير، وغادي نقدم لكم اليوم واحد الكتيكيته. هاد الكتيكيته هادي غادي تعيش معانا و غادي ن présenter ها لكم، شكون وعلاش هي وكيفاش تلاقينا واشنو وجدت ليها باش تجي وتكون à l'aise وتلقى البلاصة ديالها معانا. Alors هاد الكليبه هادي، هاد ma petite chienne، ma petite trésor، هاد mon petit bébé، هاد le petit coton، هاد le petit coton هذا، حنا كنا بغينا ن adopter يو un petit chien في الدار. Déjà عندي مشيشه، عندي مشيش، عندي مشيش. J'ai déjà عندي un chat وبغينا نزيدو ناخدو un chien. Donc انا كنت غادا باش نسول على un chien pour adopter un chien. قلبت على واحد l'élevage voilà فين كيبيعوا les chiens، وكنت غادي نشريها، enfin نشريها، كنت غادي ناخذ واحد العام الجاي. العام الجاي غير مشيت عند السيدة اللي كديرهم باش نسقسي على la race كيفاش، واش نقدروا ن adopter يوها. بالنسبة للخدمة ديالنا ما كنكونوش في الدار بزاف وداكشي، حيت كاين واحد الانواع من الكلاب ما تقدريش تخليهم في الدار بوحدهم، voilà، ils vont se sentir malheureux وهذا. Donc مشينا وسقسينا، وانا كنت باغا شي كليب اللي يكون ما كيديرش الزغب ديالو، ما تيطلقش الزغب ديالو في الدار، حيت déjà عندي le chat تاعي عنده les poils longs، عنده les poils longs، و franchement كان galérer مع الزغب ديالو في الدار partout. واخا حنا عارفين باللي le chat المش نقى من الكلب en règle générale، mais هادو ما تطيحش الزغب ديالها بحال الشعر ديالنا حنا، ما كيطيحش بحال الكلاب الاخرين. Bon، هذا هو كان الاختيار علاش بغيت نختار هاد la race هادي تاع ال chien. و donc مشيت باش ناخذ معلومات على هاد la race هادي، ووراتني السيده، وراتني des bébés اللي كانوا يلاه تزادوا باقيين مع امهم، ما قديتش نقيسهم مازال. و à côté كانت واحد la chambre فيها جوج تاع الكلاب. Donc comme انايا كنت باغا un garçon، كنت باغا، ما بغيتش une fille، وهي تقول لي هذا ال garçon راه مخود تاع ناس اخرين، réserva وه، غادي يجيو ليه في ديسمبر ياخذوه يديوه. قلت لها لا، انا محتاج، بغيت هادي. عرفتي كنبقيت كتشوف فيا وكدير ديك la tête mignonne، la tête pour me faire craquer. Donc قلت لها non، وهادي اللي بوحدها؟ قالت لي هادي malheureusement راها مريضه وما غاديش نقدر انايا نبيعها للناس normal، غادي تمشي ل l'association. Non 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 merci، non، c'était comme un enfant. ما غاديش نقدر نبيعها للناس، غادي تمشي l'association مع كاع الكلاب والمشاش اللي هما handicapés، اللي عندهم des maladies ولا les handicapés، parce que هي عندها un problème تاع un souffle-cœur. Donc قالت لي غادي تمشي l'association هذه، ما نقدروش نبيعوها. قلت لها، شفت فراجي بحال هكا، قلت ليه غناخذها، قلت غادي ناخذها. Donc مشينا بزربه بزربه بزربه، installer ينا و command يت داكشي اللي غادي نحتاج، فين غادي تنعس، فين غادي تاكل، فين غادي دير les besoins ديالها بالزربه. Après j'ai commandé des choses في Shein. في ال site تاع Shein. يلاه جاوني جوج تاع les commandes، باقيين كاع ما حليتهم، غادي نحلهم معاكم ونوريكم كل حاجة لاش كتصلح، parce que j'ai regardé pas mal des vidéos، شفت pas mal des vidéos اللي عاونوني باش نقدر نعرف شنو خصني نشري ليها باش تكون à l'aise وكاع داكشي اللي احتاجيتو ليها يكون عندي. غادي نوريكم كاع داكشي اللي شريت ل Perle و غادي ن déballer معاكم les colis ديالها اللي commandيت ليها من Shein. عرفتو درت بحال هذيك اللي بحال شي وحده يلاه غادي تزيد. Alors شريت الكتيكيته ديالي، ال peignoir، ال peignoir. ملي غتخرج لاله مولاتي من الحمام غنلبسوها اختي ال peignoir. ياي، هاد ال peignoir انا ما عنديش هاد ال peignoir هذا. شوف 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 شوف، cute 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 cute، والله تا واعر، غزال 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 غزال. وتشوفوا معايا اختي ملي غنخرجها من الحمام. راه déjà عومتها مني جبتها من عند l'éleveuse، عومتها، خلاتني عومتها ونشفت ليها شعرها وكلشي. وهذا un petit collier rose باش نعرفوا بانها une femelle، بنيه ماشي وليد. Après لاله مولاتي درت ليها المشيطه. المشيطه واخا عندي déjà، عندي بزاف تاع المشاطي دايرهم المش ديالي، mais شريت ليها quand même مشطه باش، donc خديت هاد المشيطه هادي باش ن démêler ليها لي الشعر ديالها، parce que حيت des fois تيديروا les nœuds الشعر bouclé عندي، كيديروا les nœuds، كيديروا التخبال، كيتخبل، donc بهادي كنسرحوا ليها الشعر ديالها. ومادام خاصها تلبس مني يكون البرد حبيبتي، خصني نلبسها، ما نخرجهاش عريانه. Voilà، Minnie، Minnie Mouse. شنو كيعجبني ميني، حتى هي خصها تلبس ميني، حتى هي تلبس Minnie Mouse. خديت ليها هاد la couverture هادي اللي غادي نفرشها ليها في la niche ديالها. من بعد نوريكم la niche. شوفوا شحال زوين الطباق. خدينا aussi un harnais. Donc le harnais جاي هكا، واخا le harnais مازال صغيره، مازال صغيرة على ال harnais. قالت لينا الطبيبة ما خصناش ندير لها harnais tout de suite. حتى هذيك المراة اللي كانت دير ال dressage ديالها قالت لي ما خصكش دير لها harnais دابا، خصها تكون عندها 6 شهور عاد نبدا ندير ليها ال harnais، mais نقدر ندير لها في الدار باش au moins تولفو، باش النهار اللي نديرو ما يبرزطهاش. Quoi d'autre؟ Un petit nounou. طيب خيتي خيتي صافي. هذا c'est un baume تاع le nez، كديروا لها في النيف ديالها وفي les pattes ديالها لتحت باش ما يكونوش ما يقصحوش، parce que comme كدير نيفها partout، donc هذا باش نديروا لها باش ن hydraterو ليها النيف ديالها. جاية بحال هكا. وهنا خديت ليها هذا، c'est un ciseau، مقص باش ملي طوال لها الشعر ولا هذا، au moins هذاك اللي كيكون حتى العينين، باش نقطع ليها شوية داك الشعر اللي باش ما يدخل ليهاش لعينيها، باش ملي تيدخل ليهم العينين تيبقاو كيدمعوا. Même غادي تمشي، واخا غادي تمشي عند انا خاصها تمشي عند ال toiletteur ملي يطول ليها الشعر، كتمشي عند toiletteur spécial اللي تيقطع ليها الشعر، mais au moins انا يكون عندي ciseaux باش الا كان الشعر بدا تيدخل ليها العينين ديالها باش نقادهم. Une panière. غندير هادي, c'est une panière باش غادي نجمع ليها كاع الحوايج ديالها, كاع ال matériel ديالها. Voilà, جاي على هاد الشكل هذا باش نجمع كاع ال matériel ديالها هنا باش ما يتوضرش ليا ال matériel ديالها ونبقى نقلب على كل حاجة بوحدها. Donc كلشي ديالها, الحوايج ديالها, les serviettes, داكشي غادي نديرهم هنا. وعندي هذه هي اللي وهذه غادي نجمع فيها كاع ال matériel ديالها, شامبوان, المقاس, les crèmes, tout tout tout. فيها الجيوبه من هنا, شفتوا جاية على هذا الشكل هذا, فيها الجيوبه partout, فيها الجيوبه partout sur le côté. ومن هنا عاوتاني كبيرة نقدر نجمع فيها plein de trucs. وهكا جايين des poches هادو, ما عرفتش كيفاش كيجيو هكا comme ça, comme ça, comme ça. Voilà, en plus tu peux créer des poches. هادي oh là, c'est une gourde transport. هاد la gourde هادي ديري فيها الماء ملي كتبغي تخرجيها, ملي تكوني غاده زعما بعيده, كديري فيها الماء, كديري لها هكا كت renverser الماء, كتحليها بهاد البوطونه هادي, كتكب لك الماء هنا, كتشرب هي, كتشرب حتى تشبع. ومني باش ما تضيعيش الماء كديري هكا, كتعاودي تهزي, تتعاود يرجع الماء لبلاصتو. وهنا تقدري même ديري les croquettes ديالها, الماكلة ديالها ديري هنايا. Donc عندك الماكلة ديالها والماء ديالها. الا خرجتيها ما تصدعيش راسك بانك خصك ترجعي ضروري باش تهزي معاك الماكله. عندك الماكلة والماء ديالها كلهم هنايا. Quoi d'autre؟ هادو les lingettes ديالها باش نقي ليها الا كان خصها les toilettes ديالها, الطواليت ديالها, عينيها, فمها, اليدين فاش تكون خارجه ولا هذا, ملي تدخل تحيد لها التراب دغيا. هذا question باش ندير ليها الطواليت ديالها, حيت ما مزيانش. هما هاد الماركة تاع les chiens تقدري تعوميهم, تقدري تقطعي لهم شعرهم, تقدري ديري لهم اللي بغيتي, غير هي ما خصكش تغسلي لهم بزاف بزاف. الا بقيتي كتعوميهم بزاف بزاف كي في الجلدة ديالهم كتحيد منها واحد comment حنا واحد la couche اللي protégée الجلدة ديالهم, وكي كتمرض لهم الجلدة ديالهم. Donc ما خصهمش يعوموا بزاف. Donc خديت des lingettes باش ندير des toilettes, voilà, باش تبقى نقية لمدة طويله. قلت لها هاد le gobelet باش من ندخل من على برا, surtout ملي يكون الشتا وداكشي كيكونوا les pattes ديالها موسخين, كديري هنايا الماء, كتخشي فيه la patte تاع l'animal ديالك وكتخرجيه. Normalement il devait être propre. Donc انا c'est juste pour mouiller et après en deuxième fois غادي nettoyer avec la serviette. Bon, هذا on va voir. واحد في une vidéo, شفت فيديو قبل من بعد ما commandيت, قال لك بانه c'est de l'arnaque, mais bon, دابا شريتها, غادي نجرب ونقول لكم شنو كاين. خديت هاد la cuillère هادي باش نهز, باش نسربيها, باش pour que je lui sers ses croquettes. و خديت هاد les sacs poubelle. هاد les sacs هادو تتخرجيهم معاك ملي كدير les besoins ديالها باش تجمعي les besoins, حيت هنايا الا خرجتي l'animal de compagnie ديالك ودار les besoins ديالو على برا وخليتيهم وحصلوك خليتيهم على برا, كتخلصي une amende et c'est juste normal. L'animal ديالك يدير les besoins ديالو وخصك تجمعيهم. قلت ليها هاد. هاد la brosse هادي même بروسيتها déjà، مشطليها بالبروسه تاع Gabin، تاع le chien، تاع le chien، تاع le chat. بروسيت لها هذيك تاع le chat و franchement بروسه il a bien brossé، mais عجبتني هادي باش زوينه. Déjà فيها هاد هنايا au bout c'est lisse، ça veut dire ما غاديش تنتف، ما كتنتفش الشعر و رطبه، tu vois. ومني كتسالي كيكون عندك زعما داكشي تاع le reste تاع الزغب تاع الشعر اللي تيبقى في la brosse، كديري هكا hop و تدفع هذاك شي يقولوا ليه الشعر، تدفع هذاك الشعر، tu vois، voilà. و خديت ليها aussi à la même occasion، خديت لها هاد اللعيبة هادي باش كي نشوفها بدات كتعض في ال fauteuil ولا بدات كتعض في شي حوايج تاع الدار نعطيها هادي، حيت هما بحالهم بحال الدراري الصغار فاش كيكونوا يبدلوا السنان ديالهم ملي تيكونوا صغار، السنان ديالهم كيبداو ياكلوهم، donc خاصهم شي حاجه، soit العظام soit quelque chose اللي هي تكون قاصحة باش يعضوا فيها. Donc j'ai pris ça. و اخر حاجه اللي خديت ليها هي هذه. كيف ما شرحت لكم، Perle عندها مشكل تاع الصحه، donc عندها un souffle-cœur. Souffle-cœur، ça veut dire القلب تيكون شوية fatigué، عيان. كاينين بزاف تاع الناس اللي كيعيشوا ب un souffle-cœur، ما كيطرا لهم والو، c'est pas شي حاجة اللي هي méchante، c'est pas شي حاجة اللي هي grave، mais داكشي كيبقى ديال الله. كاين شي انسان اللي تيعيش به بزاف، ما تيطرا ليه والو، تيموت بشي حاجة اخرى. كاين اللي malheureusement كيقدر زعما يتوفى بهذا المشكل هذا. Donc انا كيف ما نقدرش ناخذ ليها une mutuelle، حيت هنايا تقدري تاخدي une mutuelle l'animal de compagnie ديال l'animal ديالك de compagnie، تقدري تاخدي ليه mutuelle الا كان هو في صحة جيده، déjà تقدري تاخدي ليه mutuelle، ولا تقدري الا كان عنده شي problème كياخذ لك la mutuelle، mais ما كيكوفريش لك هذاك le problème اللي هو déjà عنده. هذا هو ال business تاع la mutuelle. Donc حنا شنو قلنا؟ Comme حنا عارفين déjà عندها مشكل تاع الصحه، donc نفضل انني نجمع ليها الفلوس، نديرهم de côté en cas où y a un problème، نلقى باش ندير ليها les soins ديالها. وعمرنا وعمرها عند الله، ما عرفنا شنو كاين، واش غادي تعيش اكثر مني ولا تعيش قل مني، داكشي ديال الله. المهم نعطيكم les nouvelles ديالها par la suite. En tout cas، je suis très très contente. Même دابا السيمانة هادي وهي معانا، الدراري ils sont très très contents و ils sont très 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 contentes، mes filles، de l'avoir. فرحانين بزاف بيها، كيمشطوا ليها، يعطيوها الماكله، يخرجوها، donc حتى هما ça les responsabilise. وبالنسبة انهم عارفينها انها مريضه، donc ils font attention plus que un animal pareil. انا المش ديالي كاع ما كيديوهاش فيه، parce que voilà، هو اصلا ما محتاجش ليهم، ومحتاج غير ياكل يشرب و c'est bon، il reste dans son côté. حنا عارفين بلي المشاش ils sont très indépendants، يديروا حياتهم. المهم عطيهم ما ياكلوا ما يشربوا، ما يحتاجوش واحد، ils sont pas très très dépendants de nous les humains par rapport à les chiens. Les chiens خصك تخرجيه، خصك تعطيه تاكل، خصك تلعبي معاه، خصك سبحان الله، c'est comme un enfant. خاصك c'est trop psychologique et c'est trop قريب من البشر زعما. Bon، تنقول لكم الناس الزوينين، ميرسي على هذه المتابعه، ميرسي على المتابعة تاع la vidéo. ولا عجبتكم ما تنساونيش ب les petits likes، ومرحبا بكم وفي فيديو اخرى ان شاء الله. يلا الله يعاونكم، bisous bisous.